السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي ازيكم عاملين ايه؟ معقولة يحصل كده؟ اخر حاجة كنت اصدقها، اخر حاجة واخر حاجة ممكن تتحكيلي واتأثر بيها. الموالد الموالد واللي بيحصل. آه عم الشيخ اللي موجود في كل ذكر وفي كل مولد، بيجروا عليه ويروحوا حتى لو في آخر الدنيا. عم الشيخ اتجوز، طب مراتك مش لها حقوق؟ يا عم الشيخ، يا عم الشيخ فوق. مش عارفة ايه اللي انت عملته في نفسك ده يا شيخ. خلاص يا شيخ، عليه العوض. فتح يا شيخ وشوف ايه اللي بيجرالك. قصتنا النهاردة عن الشيخ اللي على طول في كل الموالد هو بيتقال له يا شيخ. الحياة مش عبادة على طول، وكمان الحياة مش نعم على طول. قصتنا قصة الشيخ اللي كانت الناس بتجيله، وأم العروسة وده بيجيله، وكان بيدوم حسنة. لحد في يوم من الأيام الناس قالوا له يا شيخ، الست اللي بتجيلك دي عندها ست جميلة، ما تتجوز بنتها، ده عندها بنت جميلة وإيه ملك الجمال. وفعلا الشيخ كانت مراته ميتة، وشعشعت في دماغه وراح للست وقال لها أنا هاخد بنتك الكبيرة دي. البنت شافته قالت لها يا ماما ده راجل كبير. قالت لها بس عنده فلوس كتير. قالت لها انا بصي، هو عنده فلوس، سن ايه اللي انت هتعيشيه؟ هو الفلوس اهم حاجة، الفلوس هتأكلك وتشربك. البنت طمعت بصراحة وقالت أنا جعانة بقالي سنين وعايزة ألبس وأخرج وأتفسح. ما كانتش فاهمة الليلة هيجري فيها هيحصل فيها إيه. وفعلا وافقت بالشيخ. الشيخ كان في الأول حب وحنان وكلام من ده، لكن بعد كده ابتدى يقول لها في مولد في طنطا أنا رايح. مدد يا حسين، أنا رايح. السيدة نفيسة دعتني، أنا رايح. المرسي أبو العباس، أنا جاي. قعد في كل بلد فيها ذكر ومدح يجري، واسألوني أنا. وساب البنت وسابها هي على فرشتها بتبكي، عايزة جوزها، عايزة تعيش سنها. لكن كل ما يجي همدان وتعبان وجرفان وزهجان من الموالد واللي بيشوفوه. البنت عايزة تقعد معاه شوية، قالت له أنا محتاجة لك تقعد معايا شوية. يقول لها إيه يا شيخة، أنا جاي من ليلة ذكر وجاي من المدح، جاي من ليلة مدح ومولد يتحكى به العالم كله. خليني في الروحانيات اللي أنا فيها، خليني يا عم الشيخ. قالت له بس محتاجالك، اسهر معايا النهاردة. قال لها مدد مدد، لا ده أنا عندي بكرة مولد في سيدنا الحسين. ابتدت البنت تعيط وتقول انا عيلة صغيرة ما عشتش حياتي كلها بره وفي الموالد وبروح المساجد، وانا اعمل ايه؟ مع اول خبطة وكان كشاف، وقاعدة بتلبس وقاعدة زي أي واحدة في بيتها متزوجة ومستنية عم الشيخ يجي من بره. لكن اللي جه اللي بيشوف عداد النور، يعني كشاف النور. أول ما شافها كشاف النور انبهر بجمالها، قال لها يخرب بيت جمالك. قالت له ايه؟ قال لها انا اسف انا اسف. الحاج ابوكي فين؟ افتكرها بنت الراجل ده، وفعلا كانت نيته سليمة وعايز يتجوزها. لكن هي قالت له انا مراته. قال لها طب اكشف على عداد النور بقى. بص على عداد النور لكن عينيه وقلبه دجولها، ورجع مرة تانية بالليل. قالت له فيه ايه؟ قال لها نسيت اخد رقمين من العداد، سيبيني اخدهم. قالت له خدهم. وفضل كل يوم يشغلها لحد ما طلع لها رقم تليفونه، وقت ما تحتاجيلي رنيلي وانا هجيلك جري. يا لهوي، طبعا هي بنت ضعيفة وست، ومش غلطة الشيخ وهي ضعيفة، بس الشيخ ظلمها بالبعد عنها.
طبعا كالعادة كل يوم تترجى فيه: أنا ليا حاجة عندك، أنا عايزة أعيش حياتي، أرجوك خليك جنبي ما تفقدنيش حياتي. لكن لا حياة لمن تنادي بقى. عم الشيخ كان همه الذكر والمدح والتنطيط في الموالد والبلاد، بقى يزجها كده كأنه جرفان منها ويقول لها: سيبيني سيبيني يا شيخ، أنا عايزة أنام وعندي رحلة بكرة. وهي قاعدة حيرانة وطهجانة، لقت نفسها بتطلع رقم تليفون كشاف النور بتتصل عليه: ألو، أنا تعالى، لونا بيتنا كلها محروقة وأنا عايزة حد يصلحها. لما صدق مزة جميلة وقلبه دجلها من أول ما شافها، وكانت نيته سليمة، بس لو فاكر إنها بنت الراجل مش مراته. وفعلا الكشاف أو الشيخ نزل الصبح فاج اداها فلوس وقال لها: أنا مسافر ومش هرجع إلا تاني يوم الفجر. جالت لنفسها فرصة أمتع نفسي بقى مع كشاف النور اللي بيبص على العدادات. ساعة وجه كشاف النور قال لها: خير؟ قالت له: اللنضة دي علقت، واللنضة اللي في قلبي في أوضة النوم اتحرقت. قال لها: خلاص أنا موافق أصلح اللمبة دي. وقد كان، عملوا علاقة مع بعض وعاشوا على كده وعاشوا على كده لحد ما ايه اللي حصل؟ لحد ما في يوم بعد شهر واتنين وتلاتة واربعة وعشرة حد لفت نظر عم الشيخ ان في حد بيخش عندك. في راجل غريب بيخش عندك يا عم الشيخ وانت مش موجود. الشيخ قال: مفيش، يمكن اخوها. يمكن. قال له: ده فعلا ملهاش اخوات، طب مين اللي بيخش؟ فجأة الشيخ صحي وجا لما راقبها، وفعلا لقى واحد بيخش عندها. دخل عليهم هما الاتنين وشافهم في اللي انتوا عارفينه بقى، وقال لها: ايه ده؟ قالت له: ايه؟ قال لها: انت بتخونيني وتغشيني، انا صنتك وشرفتك ولميتك واكلتك واديتك اللي انت عايزاه. ايه يا عم الشيخ؟ قالت له: ايه يا عم الشيخ، هي الحياة اكل وشرب بس وفلوس؟ قال لها: ولسه هيتهجم عليها. كانت هي جنب منها طبق وفيه تفاح، مسكت السكينة اللي في الطبق التفاح وقالت له: ادي السنة الاولى اللي عشتها معاك، وده التانية اللي جرفتني فيها. وفضلت تضرب فيه بالسكينة وتقول له على كل خطوة وكل إساءة وكل لحظة وكل غلطة عملها فيها. قالت له: اشرب، انت اللي عملت فيا كده. وبرضه القصة دي من الجرائم اليومية، القصة دي من لسان صاحبتها وعيلة هي اللي قالتها لي. وطبعا انا عارفة المولد واللي بيحصل فيه. اي شيوخ في المولد ده او في المدح كل يوم بيروحوا فعلا مولد من شكل، وكل مولد من شكله بيبقوا في حالة روحانيات وحالة تانية خالص. طيب انتوا شوفوا اتحكم عليها بايه؟ بس المعلوم لوقتنا هذا ما جالتش على حبيبها. هي حكت الحكاية وقالت هو مين، لكن ما احترفتش عليه وشالتها لوحدها. يا ترى ده قيمة الحب ولا قيمة الغباء ولا قيمة الحزن والألم اللي الناس بتعيش فيه؟ حبايبي، أنا بقول لكم عبر من واقع الحياة، بقول لكم قصص من واقع الحياة. يعني انتوا شايفين الشيخ عمل في نفسه ايه؟ طيب لما انت كده يا شيخ ما انتش فاضي، ومن مولد لمولد ومن مدح لمدح ومن شيخ لشيخ وولي لولي، كنت ليه تتجوز بنت صغيرة وكمان جميلة وشايفة نفسها وعايزة تتمتع بحياتها؟ وده طبعا من حقها، يعني كل ده من حقها، مش هنقول هي عايزة حاجة، يعني مش، لا ده من حقها. طيب انت ليه تعمل في نفسك كده؟ ومين اللي وصلها انها توصل لكده؟ مش حضرتك يا شيخ؟ مش حضرتك اللي عملت في نفسك كده؟ ادي انت في الاخر مت وخدت كذا طعنة في قلبك بالسكينة. طيب ايه اللي انت خدته من الدنيا؟ وهي لحد النهاردة ما احترفتش على حبيبها ولا جالت عليه ولا جابت سيرته، وشالت الليلة كلها لوحدها.
وشالت الليلة كلها لوحدها. ودي قصة حقيقية واقعية لسه طازة. أنا بعرفكم اللي بيحصل في واقع الحياة. كل واحد يشوف نفسه هو بيعمل ايه، يشوف نفسه هو ماشي ازاي، عشان ما يرتكبش ذنب او يرتكب جريمة او حاجات من اللي بتحصل في الزمن اللي احنا عايشين فيه. انا حبيت اطلع النهاردة واحكي لكم الحكاية دي. حبيت اطلع النهاردة واحكي لكم حكاية عم الشيخ اللي من مولد لمولد ومشوار لمشوار، ونسى ان وراه حد في البيت مسؤول منه. ايوه كان بيديها فلوس وكان بيديها اللي هي عايزاه، لكن ما كانش بيديها اغلى حاجة اللي هو الحب والحنية اللي اي ست في الدنيا عاوزاه وطلباه. وده مش المستحيل، دي غريزة ربنا سبحانه وتعالى زرعها فينا، غريزة ربنا سبحانه وتعالى زرعها فينا. فليه يا عم الشيخ تعمل في نفسك كده؟ دمرت نفسك ودمرتها ودمرت الحياة كلها بحاجة انت عملتها بايديك. حبايبي يا رب ما تنسوش الاشتراك واللايك في القناة يا رب، واللي عنده فيسبوك يعمل لي شير، وحاولوا كده ان انتوا تسمعوا الفيديو للاخر يا حبايب قلب هدى. وإن شاء الله كل يوم قصة مختلفة عن التانية، وأي قصص من واقع الحياة أنا هجيبها لكم واحكيها لكم، لأن القصص دي بتجيلي طازة كده. وأنا قلت لما أحكيها لكم عشان فعلا أنا عارفة حكاية الشيوخ والموالد واللي بيحصل في الموالد. وده يعني أي حد مرتبط بالموالد او مرتبط ان هو بيروح المولد، او مرتبط ان هو بيروح بحالة الذكر والمدح والروحانيات دي، لازم يروح كل الموالد. يعني لازم يروح يحضر كل الموالد. لو ما راحش اكن هو ناقصه حاجة، اكن هو طب يا ريته خدها معاه، يعني يا ريته خدها معاه وسرحها معاه بقى وخدها معاه في الموالد. راح الحتة الفلانية كان خدها معاه، كان خدها معاه المولد. هو دي فيها ايه؟ كان خدها معاه، ما كانش سابها لوحدها في البيت. قال عشان هي بنت صغيرة وجميلة وهو راجل كبير، فما كان بيغير عليها وما حبش ياخدها معاه في اي حتة. عشان كده سابها في البيت ما بين 4 حيطان تقاسي وتحكي عن الحرمان. ده ما ينفعش طبعا، وده كان غلط طبعا كبير. والشيخ دمر نفسه وهو راح، وهي برضو راحت، وعليه العوض ومنه العوض. ودي كانت قصتنا النهاردة يا حبايب هدى، قصة واقعية من واقع الحياة. يا رب الفيديو ده يعجبكم، واستنوني ان شاء الله في فيديو تاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع ألف سلامة يا حبايب قلب هدى. باي باي.